بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس مكية آية 4. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق مكية آية 5. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية آية 4. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس مكية آية 4. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق مكية آية 5. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق مكية آية 5. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية آية 4. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال لام را زاء سين شين صاد ضاد قاف ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة ندية ودية. कलमा सुना। أول كلمة طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أول كلمة طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
هو كالمطيب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد